محمد معاذ جيفون للصف الخامس أيضا خطبته حول موضوع الجهاد في الإسلام، فليتفضل مشكور. الحمد لله الذي أمر بالجهاد لتطهير الأرض من الكفر والفساد، ووعد المجاهدين بعظيم الأجر والثواب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، جاهد في الله بالقلب واللسان والدعوة والبيان والسيف والسنان، صلوات الله وسلامه عليه أساتذة الأجلاء وزملاء الأعزة. فمنذ أن صدع الرسول صلى الله عليه وسلم بالحق اشتربت إليه أعناق الكفر والضلال، وتسخر بالمؤمنين تؤذيهم ظلما وعدوانا، وتسعى جاهدة إلى إطفاء نور الإسلام بكل ألوان العنف والقسوة والتعذيب، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. ففرض الله عليهم الجهاد في سبيله دفاعا عن الحق ولتخليص البشرية من الظلم والفساد والبغي والاضطهاد الذي يمارسه أعداء الله. يا أيها الطلاب الجامعة، فأصبح الجهاد في سبيله دفاعا عن الحق ولتخليص البشرية من الظلم والفساد والبغي والاضطهاد الذي يمارسه أعداء الله. فأصبح الجهاد في سبيله شعار هذا الدين وعز هذه الأمة وحصنها المتين، فما تركت أمة الجهاد إلا ذلت وهانت. لهذا كان الجهاد في شرعة الإسلام فريضة لازمة لا بد منه لنيل العزة، وكان ذروة أعمال الإسلام. وقد جاء في الحديث الشريف: من مات ولم يغزو ولم يحدث نفسه بغزو مات ميتة جاهلية. والغرض من الجهاد إعلاء كلمة الله ونشر المبادئ الإنسانية الكريمة التي جاءت بها الشرائع السماوية ودفع قيد المتين. ولهذا أمر الله جل ثناؤه بالجهاد وحض عليه ووضح الغرض منه: الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله، والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت، فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ومع أن الجهاد فريضة مقدسة من أجل إعزاز الدين ورفع مناره، ومع ذلك فقد جاءت السنة النبوية المطهرة تنهى عن تمني لقاء العدو وتأمر بالصبر عند احتدام المعركة. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس لا تتمنوا لقاء العدو فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف، فالأصل في المسلم أن يطلب السلامة والمعافاة وأن لا يتعرض للبلاء والفتنة، ولكنه حينما لا يكون مناص من القتال والحرب فلا بد من الصبر وعدم الفرار من ساحة الشر ومن ميدان الكفاح والنضال، كما أشارت الآية الكريمة. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فاثبتوا واعلموا يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يوليهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلا بد من الصبر عند تعانق السيوف والتحام الصفوف، ولا بد من توطين النفس على تحمل المكاره، فإن الجنة لا تنال إلا بالصبر عند الشدائد وبتحمل الأذى في سبيل الله، والله تعالى قد وضع هذا المعنى. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. وقد دعا الرسول الكريم بأن ينصره الله على أعداء الدين، فقال: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. فلا بد إذا من الاستعداد ثم اللجوء إلى الله وطلب النصرة منه. وقال
وإن الله لقوي عزيز. نسأل الله تعالى أن يعلي كلمته وأن ينصر دينه. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.